فيما مضى من الاجزاء السابقة شفنا ازاي وانج هزم لونج وهان في قتال 1 ضد 2 بعد ما شككوا بقدراته، ومش بس كده كمان انطلق لمستوى العالم الاقوى اللي فيه بتهزم اكتر من وحش كل واحد اقوى من التاني، ووقتها وانج وصل للتحدي الوحش الثامن ما قبل الاخير، ولكنه نفس الوقت كان منهك بس نظامه قال له لو تعديت الاختبار ده بالكامل قوتك هتقفز للفئة الذهبية من القوة. فيا ترى وانج هيقدر يكمل للنهاية ولا ايه الحكاية؟ خليكم معانا من البداية لان الاحداث هتولع نار. بعد ما وانج هزم الشيطان السابع علشان يقرر يستكمل طريقه في مواجهة الشيطان الثامن والاقوى منه، بنعرف ان الشيطان الثامن هو الكروم الاسود ابن ملك الشياطين، ووانج بيقول بيمتلك هالة اكبر من الشياطين اللي بنفس قوته، بس برضه انا لازم اهزمه، وبيستحضر قواه للهجوم علشان لما بيواجهوا بعضهم البعض وانج بيتراجع وما كانش قادر يخترق دفاعاته، والشيطان الكروم بيقول له كده كده هتفقد طاقتك في النهاية وبرضه بالاخير مش هتوصل لاي حاجة. وانج بيقول له فهمت انت نسخة غير حقيقية علشان نفهم انه شايف المئات من النسخ، ولما وانج بيهجم على النسخ دي بتختفي وبيقول محتاج اعرف مين هو الجسد الحقيقي، وعلشان كده وانج بيغمض عينيه لرفع التركيز لحد ما بيحس بهالة الشياطين الحقيقية قربت منه وعرف هو فين بالظبط، وبالفعل بيقدر يصيبه بعدة ضربات مباشرة بالطريقة دي قدر يسقطه علشان ابن الشيطان يقول له فعلا انا ما شفتش زيك ولكن دي مش هي النهاية. وفجأة الشيطان بيتحول لعين مضيئة بسببها وانج ما كانش قادر يتحرك، وفجأة بيرجع زي الاول علشان نفهم ان الطاقة دي دخلت في جسده دلوقتي، وده خلى الجنرال ينطلق لغرفة الاختبارات وبيقول له في طاقة غامضة دخلت جسدك ودي لعنة كبيرة عليك، وبيبدأ يكشف مكان اللعنة الداخلي على جسد وانج علشان يقول له في خبرين، الصار ان اللعنة دي مش هتأثر على قوتك الحقيقية، اما الخبر السيء ان انت علشان تخترق من بعد المستوى الذهبي الامر ده هيكون اصعب من العادي عليك، بس وانج بيقول كده كده انا ممكن اخترق بالالتهام، يعني نفس الوقت لو كان عندي مشكلة انا برضو معايا الحل، والجنرال بيقول له علشان تكسر اللعنة دي لازم تحطم مصدرها الاساسي الا وهو الروح السوداوية الشيطانية وتقتل ملك الشياطين. وانج بيقول بس ده مستوى قوته ايه علشان الجنرال يقول له مع الوقت هزيد قوتك وانا كمان هساعدك تتجاوز المحنة، وانج بيقول له بس انا عاوز استمر في الاختبار علشان الجنرال يقول له ما تضغطش على نفسك اكتر من كده وارتاح شوية واستكمله بعدين، وبيخرج وهو بيقول ابن ملك الشياطين عطل وانج عن الصعود، انا مش ممكن اسمح بخسارة بطل زي ده، وطبعا الفريق المسؤول عرف الكارثة اللي حصلت علشان وانج يقول لهم انا ارتحت خلينا ندخل المرحلة التاسعة على طول، والسيد سون بيقول الشيطان التالي من الفئة الذهبية من قوة 9 نجوم، والجنرال بيقول له مش مشكلة انا عارف ان وانج هيخسر ضده بس علشان اكبح غروره في المستقبل خليه يواجه خصم اقوى منه، ولو ده حصل هيبذل كل طاقته لتجاوز المحنة القادمة في التدريبات الجديدة، وبيقول لهم ابدأوا الاختبار الاخير علشان تفتح البوابة بظهور شيطان عملاق، وانج بيقول بس ده مختلف عن البقية وكمان وفوق كده اكيد نقاطه هتكون اكثر سخاء، وبنعرف ان شيطان الليل عنده قدرة على استخدام السحر الاسود، وانج بيقول بيقدر يحيطك بوهم الخوف واليأس ما ينفعش اخليه يسيطر عليا ابدا، والممتحنين بيقولوا بس ده شيطان اكبر من قدراتنا احنا فما بالك لما يكون في طالب ضده، الجنرال بيقول لهم انا عارف كل حاجة وانا المسؤول عنه مش من حقكم تعترضوا امامي، وفي الوقت ده بيوصل القائد الاعلى للقوات المسلحة السيد دونج فانج، وده بقى كده بالبلدي يعتبر اكبر راس في الدولة، والجنرال بيحيي قائده السيد دونج اللي بيقول له معلش جيت بدون دعوة بس ما تقلقش انا مش جاي علشان اقرفك ولكن انا سمعت ان انت عندك موهبة حقيقية وقلت اجي اطمن بنفسي، والجنرال بيقول له مش عارف حضرتك عرفت منين بس كل اللي اعرفه ان انت ليك علاقات قوية وكمان ده شرف لينا ان انت تزورنا اليوم، السيد دونج بيقول له لو الولد ده فعلا موهوب انا هدعمه امام الكل، والجنرال بيقول له هو يستاهل وخصوصا بعد ما عرفت ان هو ناوي يدخل مرحلة التحدي النهائية، والسيد دونج بيشاهد وانج علشان يقول له عادي الازمات بتصنع الرجال، وبيتفاجئ انه بيقاتل شيطان الليل من قوة 9 نجوم علشان الجنرال يقول له محتاج اعرف مقدار قوته الحقيقي وعلشان كده ارسلت له وحش اقوى منه، والموظفين بيقولوا اول مرة نشوف شخص بالقوة دي احنا نفسنا مستغربين من وانج، والسيد دونج بيقول لهم شكله عبقري حقيقي ويمكن كمان يتعدى الفئة اس بلس من القوة، وبيقول لهم ده انا لما كنت في سنه كنت اقل من قوته بمراحل، وبيطلب من الكل ان هو يشاهد القتال علشان الجنرال يقول له كده كده وانج هينهزم دي نتيجة طبيعية، وبنرجع لشيطان الليل اللي استخدم هجمات السحر الاسود المضاعفة واللي وانج بيفاديها علشان يقول وده هيتغلب ازاي انا اصلا مش قادر اشوفه ولا قادر اقرب له حتى،
كامله، وبيحاول يهاجم الشيطان اللي بدا يهجم عليه، وحرفيا الغرفه نفسها بتتحطم من قوى القتال ما بينهم. والسيد دونج بيقول لهم مش بطال، هو لا زال قادر يقف امام قوى اكبر منه. والجنرال بيقول له حضرتك اول مره تثني على احد من الطلاب، علشان لما بنرجع للمواجهه القائمه من تاني وانج بيقول انا تقريبا اكتشفت نقاط قوته ودفاعه، علشان ينطلق عليه باسلوب قتالي جديد علشان يصيبه لاول مره باصابه خطيره. ومش بس كده، ده كمان حفظ اسلوب القتالي علشان يسقطه. والممتحنين بيقولوا ده اكيد مش طبيعي، والجنرال بيقول شكلي استهنت بيه ويمكن يقدر يهزمه بالنهايه. والسيد دونج بيقول له الولد ده مش بس قوي، ده كمان بيمتلك سرعه وذكاء وثقه مع التحكم دقيق بقواه. وبنرجع لوانج اللي قدر يسدد القضيه للخصم المقابل، ومن هنا شيطان الليل بيسحبه لعالمه الخاص. ووانج بيقول شكلي دخلت مساحته الخاصه علشان يقرر تدمير الظلام بقوه نور البرق، وبيطلق طاقته الرعديه الجباره اللي نزلت كالصدمه الخاطفه علشان يهوى الشيطان امامه. والممتحنين بيقولوا حقق المستحيل، والسيد سون بيقول له شكلك ما ضغطتش عليه بحق وحقيقي يا سياده الجنرال. والسيد دونج بيسقف علشان يقول للجنرال الولد ده من فئه اس بلس، انا متاكد من الامر دلوقتي، وعلشان كده بقى انا قررت امده بموارد قويه تساعده على النهوض. بس الجنرال بيعتذر له وبيقول له مش هنقدر، وانج مصاب بلعنه ابن ملك الشياطين، مستحيل يقدر يدخل المستويات القادمه من القوه الا بصعوبه كبيره. السيد دونج بيقول له انا هطمن عليه دلوقتي، اكيد في حل هنوصل له بعدين. وبنعرف ان وانج حصل على 19000 نقطه من شيطان الليل، وكمان حصل على قوه تمزيق الفضاء، ودي بقى القوه اللي هتسهل عليه قتالات الشياطين القادمه. وبيوصل السيد دونج علشان وانج يقول على كتفه 5 نجوم، ده اقوى من الجنرال بتاعي. والسيد دونج بيقدم له نفسه علشان وانج ينصدم ويقدم له التحيه. والسيد دونج بيقول له انت جيد، ولكن سمعت ان حصل لك مشكله، وانا هنا بقى اليوم علشان اعرف سبب المشكله بنفسي. وبيجس جسد وانج علشان يقول له قوتك ما شفتش زيها بحياتي، وفجاه بيمشي علشان وانج يقول هو ايه الوضع طيب دلوقتي. والطلاب بره الكل بيحكي وبيتحكى عن المستوى اللي وصل له وانج، ولونج بيقول ازاي الحساله ده يتفوق عليا انا. المهم بنرجع للجنرال اللي القائد دونج بيقول له لو اللعنه دي ما اتزالتش ده خطر كبير وخساره اكبر لينا كلنا، وكمان اقصى مستوى ممكن يوصل له الشاب ده هو المستوى الماسي فقط. الجنرال بيقول له كده لازم نقتل ملك الشياطين علشان السيد دونج يساله ويقول له هو ده الحل الوحيد. الجنرال بيقول له انا هقتل ملك الشياطين بنفسي، لازم اصلح غلطتي. السيد دونج بيقول له مكان ملك الشياطين مبهم ومحدش يعرفه، هو انت هتدور عليه فين من البدايه، وكمان بقوتك دي انت مستحيل تقدر عليه. وعلشان كده انا القائد الاعلى للقوات المسلحه بطلب منك انك تسلم له كل الموارد اللي يحتاجها، وفي النهايه بقى الامر معتمد عليه. ولما الجنرال بيسال القائد الاعلى انت بتفكر في ايه، بيقول له انا هستخدم وانج زي السكينه، هسن اسنانه باعطائه الموارد وهو اللي هيحدد طريقه بنفسه بالاخير. والاجتماع بينتهي علشان السيد دونج يسال العميد تعرف الملك الابدي. الجنرال بيقول له سمعت عنه، علشان السيد دونج يقول له ده عبقري حقيقي ملوش مثيل في العالم كله، وكمان قصته مشابهه لوانج، قتل شيطان اقوى منه بمراحل، وعلشان كده قوى الشياطين على علم بقوه وانج، وده بقى هو السبب الرئيسي اللي قيدوا قواه علشانه. بس انا عندي قناعه مطلقه بقوته، انه في يوم من الايام يمكن كمان يتجاوز الملك الابدي، وعلشان كده بقى انا عندي خطه هنفذها معاك ومن بكره كمان. الجنرال بيقول له انا جاهز لاي اوامر علشان. وباليوم التالي هان بتقول له وانج استنى علشان تهنيه بحصوله على المركز الاول في المعسكر التدريبي، وبتقول له كنت فاكره اننا زي بعض، ولكن دلوقتي فهمت الجنرال كان يقصد ايه. بس انا جيت احذرك من لونج تيان، شكله بيطبخ لك حاجه في السر ولازم تخلي بالك، وانا سمعت انه بيعمل تحريات عن ماضيك لسبب غير معروف. وانج بيقول شكلي لازم اتعامل معاه الاول لانه مش هيسيبني في حالي خلاص. وبنفهم برضو ان هان خسرت امام وانج في اختبار قتالي بسيط علشان تساله انت استخدمت قد ايه من قوتك، بيقول لها 30% بس، علشان لما بتوصل لين بتقول لهم انتوا هنا ده المعسكر هناك مقلوب على مشكله كبيره، وبتحكي لهم عن العبقري الجديد اللي نزل بمظله وحراسه وليله كبيره في مشهد مهيب وسط الكل. وبتقول له وانج ده شكله وصل علشان يحطم جميع ارقامك القياسيه. هان بتقول لها بس ده مخالف لقوانين المعسكر، علشان لين تقول لها ما اعرفش، بس انا سمعت انه وصل بناء على اوامر الجنرال. وهان بتقول له وانج شكله من عائله مميزه، خلينا نشوف ونحكم بنفسنا بعدين. وبالفعل وانج بينطلق لهناك علشان الطلاب بيقولوا له العبقري ده جاي يتحداك انت، وانت مش لازم تسكت وتوقفه عند حده على طول. وبنشوف العبقري المقنع الجديد عيل زئرده كده، والطلاب بيقولوا هو ده احنا ممكن نسحقه بصباع واحد بس. والبعض بيتساءل الواد ده سنه قد ايه، علشان الواد الجديد ده يصدر طاقه بسببها وقف قدراتهم في ثواني. وفجاه بيوصل واحد من المسؤولين وبيقول لهم سكوت، هنج اجتاز اختبار القبول وبقى واحد منكم خلاص، وكمان حصل على 1000 نقطه في الاختبار الحالي. العيال بيقولوا مش ده نفس تقييم وانج، معنى كده ان هو بنفس القوه زيه تمام. وهنج بيقول لهم في حد هنا عاوزني اثبت له قدراتي، وطبعا الكل خايف يتكلم علشان المسؤول يقول لهم هنج بقى واحد منكم وجه هنا علشان يحسن مستوى قوته، وعلشان كده بقى اتمنى تعاملوه بطريقه محترمه وبدون تنمر. وهنج بيقول لهم مين الاقوى هنا علشان الواد
بيبدا يقول له الافضل ما بيننا هو وانج يو، ووانج بيكون واقف علشان هينج يقول له انت اكيد فارست الجديده، خلينا نبدا التحدي ما بيننا. ووانج بيقول هو ليه مصر يتحداني، الموضوع ده غريب حبتين. وبيساله عن السبب علشان هونج يقول له انا عاوز اكون الافضل هنا، مش عاوز حد يكون احسن مني. وبيقول له ها قبلت التحدي ولا لسه خايف؟ والمسؤول بيقول لهم ممنوع الشجار في ساحه التدريب، ولو عايزين تتقاتلوا لازم تنظموا الحدث ما بينكم الاول. هونج بيقول له ايا كان خلينا نبدا. والمسؤول بيقول الواد الجديد ده متكبر زياده عن اللزوم، انا قرفت منه. وباي بيقول له سيد هونج انا بقدم لك الاحترام علشان باي يقول عدوي صديقي اليوم. وبيقول له خليني اعرفك على طريقه تكسب بيها النقاط اسرع، علشان هونج يقول له تمام بس قريب يا وانج، قتالي معاك هيبدا وقريب جدا كمان.